فين الاخوان؟ so اليوم ان شاء الله فيديو جديد. لقيتوني هنايا في la gare ديال Tanger. والمهم اليوم ان شاء الله نحاولوا نشدو ال train لمدينة مراكش، مدينة البهجه. so هادشي اللي كاين الاخوان، يلا نشدو TGV. سيداتي سادتي، القطار السريع القادم من مراكش والمتوجه إلى عين سبع، المحمدية، رباط أدال، رباط المدينة، سلا، القنيطرة، سيدي سليمان، سيدي القاسم، مكناس، فاس، طنجة، وجدة يدخل المحطة بعد قليل. الرصيف رقم 1. فين الاخوان؟ so اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا نحاولوا نشدو ال TGV. المهم نحاولوا نكتشفوا هاد ال TGV هذا كيفاش داير ونشوفوا واش vraiment هادشي تقال. TGV او البراق اللي كتبلغ السرعة ديالو 320 كيلومتر، واللي كتعتبر من اسرع القطارات في العالم واسرع قطار في افريقيا، واللي كيربط ما بين طنجه والدار البيضاء. قريبا ان شاء الله غادي يديروه من طنجه حتى لاكادير. وتسميه البراق جات من اسم الدابة اللي ركبها الرسول صلى الله عليه وسلم في يوم الاسراء والمعراج. اللهم صل على النبي راكب البراق محمد عين الوجود طه. اللهم صل على النبي راكب البراق محمد عين. سيداتي سادتي، البراق يرحب بكم على متن القطار الفائق السرعة. هذه هي الكافيتيريا فين يمكن لكم تاخذوا اي حاجة احتاجيتوها وتستمتعوا بالمناظر الخلابه للسفر. اخوان، كما تشوفوا خدينا ال TGV دابا. المهم من هنايا من طنجة لكازابلانكا، المهم حاول يدير بينا تقريبا ساعتين ولا ساعتين، 8 ل 10. عاوتاني نشونجي في ال train العادي من كازا لمراكش، كاين تقريبا 5 السوايع في ال total. فانه تيقولوا انه غادي يوصلوا حتى لمراكش واكادير تقريبا 3 السوايع، تولي طنجة لمراكش شي حاجة واعرة الدراري. المهم ال ticket تقريبا اخوتي قطعتها 338 درهم، هاي 338. المهم TGV حاطة شي حاجة زوينة، الثمن شوية طالع شي شوية. المهم شي حاجة زوينة، تجربة زوينة. المهم نحاولو نشوفو TGV هذا واش غيجيبها في الوقيتة ولا لا. كما كتشوفوا هذه هي ال deuxième classe. كما كتشوفوا عندك طبله و poubelle و prise فين يمكن لك تشارجي. وهذه هي ال première classe، كما كتشوفوا فيها كراسة حمرين هي هما ب qualité مزيانه احسن من الاخرين، aussi فيها طبله و prise و poubelle وكاين ال bouton ديال وضع النوم. والطواليت حاشاك بلا ما نعاود ليك شي حاجة نقا. كما كتشوفوا الاخوان راه ال train فيه جوج طبقات، حنايا دابا هابطين للطبقة الاولى. كي جاكم ال TGV؟ حاجة زوينة حقيقة انه يكون عندنا شي train بحال هذا في المغرب. فين الاخوان؟ so هذا هو ال TGV اخوتي، اللي يكون عجبكم. so الحقيقة واحد ال service اللي هي زوينة. المهم غير واحد شوية كنت مع واحد ال contrôle ديال الحقيقة، هضرنا انا وياه شحال ما كنهضر انا وياه. المهم تا هو عندهم هادشي الفوتوغرافي، so شي حاجة زوينة ان تلقى واحد الشخص تا هو تما ال domaine ديالك كيشجعك. المكتب الوطني للسكك الحديدية يشكركم لاختياركم البراق في سفركم ويتمنى استقبالكم مجددا. So هادشي اللي كاين يا اخوان، وصلنا كازا. Mesdames et messieurs, nous nous approchons de la gare de Casa Voyageurs, gare So هادشي اللي كاين يا اخوان. Pardon, des Voilà يا اخوان، احنا وصلنا كازا دابا. الحقيقة واحد la gare اللي واعر هنا يا خوتي. واخيرا وصلنا مدينة مراكش يا معلم. والله الا توحشنا هاد المدينة هادي بالله. عرفتي راه تنقول لك تيقيق يا معلم هنايا، وراه حرارة صاحبي، وراه ما يمكنش. واو واو واو، سخونة صاحبي مراكش. وراه رجليا طابو صاحبي، غادي بالسبرديله في الارض. والله الا حرارة طالعه بالله. وقفت واحد شوية هنايا، والله الا بغيت تحرقوا رجليا بالله. واو واو، الحرارة خويا في مراكش. والله اني هاد المدينة هادي راه عزيزه واخا هكا. مرحبا بكم بلاد الجاوه. انا مراكشي بجاوي ومبخر.